حماية السوداني. اليوم هنا محمد الشيع السوداني بقضاء المدينة، قضاء الشهداء، محافظة البصرة. وهاي طياراته 5، 2 بالملعب مدري ايش قد، 3 بالملعب، هنا 5، 8، 7، وحدة وياها 8. يفتحون الملعب ذاك. قوة الله، شلونكم عمي؟ غديتوا؟ لا غديتوا؟ شربتوا؟ بعد قلبه حياكم. شنو هالنعمة هاي؟ حماية الوطن. حاليا يم رشاش الإمارة هو رئيس الوزراء، غدا عنده مفطح. لا خلانا نشوفه، قوة شفناه، لا حاتينا لا.